السلام عليكم، واش الخوت ça va؟ كلشي مزيان؟ اليوم غادي نوريكم كيفاش انا كنتعامل مع الوليدات اللي عندي. بالمناسبة راه ماشي ولد العش، باش تكونوا متفقين، هذا راه ولد شدو الدري طاير من العش، ماشي طاير هذيك العيبه النوره ولا كيطير، mais باقي حدا والديه كما كتشوف. اللهم بارك وزيد في ذلك، تبارك الله. متنساوش اخوت تقولوا تبارك الله، عشان ما كنصح حتى شي واحد يمشي يهز العشاش، باش نكونوا متفقين من هنا. العشاش فيهم غير الاسم، من الاحسن تعطيهم اتساع واتقار وتبعدوا منا. هذا كما قلت لكم راه الدري خدا ولد الطير. المهم انا كنجيب واحد البنانه بحال ما هكا كما كتشوف، كنخليها هاد القشور ديالها، كنقطع منها واحد شوية كنخلطو ليه. هادي pâtée، هاد ال pâtée راه عيانه، جاب لي الدري من القلعة ما عرفتش ال pâtée هادي راه عيانه. هادي نخلط ليه شوية وكنعطيه ها الماكا، خلط ليه واحد شوية عاوتاني. pâtée ما مطحونه ما والو، دايرة حبوب وما كنعطيش الماء، غير ال dessert راه كافي قاضي غرض، بلا ما بلا والو، يعني غير البنان راه قاضي غرض، كنعطيه لا ما لا والو. بنان pâtée، ما عندكش pâtée دير السيكاليم، السيكاليم من الاحسن طحنوه الا كان démarrage طحنوه واحد شوية رقو، ماشي بحال هاد ال pâtée هادي، راه هادي تيرا فيها السيكاليم ولكن مطحون. اذا عطيتي انت ال pâtée عطيتي السيكاليم باش تعطيه ليه غليظ. هذا ما كان الخوت، والله يسخر الجميع. دابا دايرين فوق غادي يبدا ياكل راسو، غندي ان شاء الله للدار، ديك الساعة نبدا نخدم ليه الحفاضه ديالو. دابا راه باقي ما خدم ليه والو، غير حاطو، باقي غير حاطو دابا في المحل، جايب ياكل مزيان ياكل راسو، ديك الساعة نبدا نخدم ليه الحفاض كلام ديالو. بالمناسبة الدراري راه المحل ديالي ديال ال pièces كما كتشوفوا، اللي بغى شي خصاتو شي بياسه في الماطره مرحبا، اللي بغى يسول على الوطواط مرحبا، اللي بغى يديرو شي خرجه نصيدو مرحبا. المحل راه كاين من مورا المحطة ديال الزين فين كاين اصحاب الديكار. هو هذا المحل. الدراري اللي بغى يجي يسول على الوطواط، اللي بغى يجي يسول على ال pièces، بغى خصاتو شي بياسه مرحبا بالجميع. واللي خاصو شي ولد طير، كاين عندي واحد الولد طير مرقد ديال سيدي بوعجمان، راه تبارك الله راه حفاظه لا راس فيهم زوين. هذا شاور ديال سيدي بوعجمان. وتحية للسي حسن الصياد العشير. الله يسر الجميع الخوت، تحياتي.